المثالية ذي جند الهراش أطاس لوذان والسنشا زماني وذانا أتري تعيش ندي الخوف، تعيش ندي القلق، تعيش ندي التوتر، وتجي نشا مليح سحوس انا خفص ند الكوسه ود انت شي حاجه مهمه ديال الحياه مي واسين شا ما يمي ازمع منايا دياس زي مرض المثاليه باش هكا ونيري صريحه الهرشه جاي جغاري شخصيا، لكن بفضل الله سبحانه وتعالى فغ الزيس نهار باذن الله نخمو مقال المثاليه او مرض المثاليه انخم ما نزغ حق واش نشد المثالي، وايضا نخم ما مش غير اتفغ زي منايا اتفغ زي الهرشه ومقال مرض المثاليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكونوا في أحسن حال وأحسن عافية. يكيدون خديجة علوشة من قناة أكاديمية إمكا زي فرنسا. يجن تحية طام قران تعريفا غيما زيغ نغي قبير نغ ماني مجان ذي الدنيا. الموضوع نهار بإذن الله تعالى خمارض المثالية أو الكمال، ومقال المثالية ومقال الكمال، يعني نش خيصغ أذيريغ ناجح 100%، يعني وقبر خشاد ديفو وقبر خشا الاخطاء وقبر خشاد يخشى حاجه ودي شاتني لا ذي العملينو لا ذي خامينو راك الاصدقائينو ازوغ ممنوع الخطا وغاري هو الحق الخطا، يعني خيص غادا ويغ ذي كلشي 100%، خيصغ ذي العلاقه الزوجيه 100%، هاكا حنجانينو 100%، الوالدينينو 100%، انك تعيش 100%، ذي المعاشاتين والاصدقاء 100%، الخدمت 100%، الله سبحانه وتعالى 100%، إيمانيا مستحيل وزما أغاص ناوض سنما يمي لأن الكمال لله غنشين البشر غنغدي فويا نشين دينغ الأخطاء دينغ العيوب وزما نيري نجح 100% مستحيل إخمانيني نتاحير، يعني نخيساني كلشي مليح وديسو الخطأ إيمانيا السحرانغ مانيا سهرشانغ لدرجة الطاس إيجي سمحن ما يمي لأن قاسنغ مريغ تودك خشا مليح على يقين بانكم تصنف ماي يتفهم ماي ما نخف سوارغ، لان طاسي غيافني خفنس نديم انايا خاصه النساء خاصه في مغارين الله يهدينا. هذا حق بغى الموضوعنا ما يستكل مثاليه ما يزدي كمان مع الاسف كتزيد طابيث، يعني نشينو جنجاضي مزيانا مرة خضيض اتشذ عمود مرة نيشان وجه ذوني اخاش زعفن مرة وتويشا مليح غاش غيج نحاش غيج النقطه وتويشا مليح هاكاش منغن مرة توجد شان الماكله ود نقصيت غاشويت اشيني ما يمي مرة شي حاجه توجد تنينتات يعني شي العقوبه غاتشذ عمود اخاش زعفن اخاش نهضن ايمانايا جان غرب دان خيس انيري ننجح ذي كلشي إما وندم الآمن داون النيغ عفوا ما نيوجي شا ممكن غير ممكن سبحان الله العظيم جا تجيغ أمية ما يزيد يوصل الله سبحانه وتعالى الدواء جا تغرض شي حاجة تفرح جا تغرض الافتخار المثالية البيرفكسيونيزم اتر بيرفكسيونيست تغرض شي حاجة كيفرحن، ولكن اكتشفوا بين هذا الهراش سبحان الله سبحان الله جا نغرا خاصك الدكتور مصطفى أبو السعد لا عفوا الدكتور طارق سويدان يعقرغ جاي لنا ما شاء الله الدكتور طارق سويدان اللهم بارك يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يعني يجن الانسان ناجح ديال الحياه يجي الناس نشدي الحياتينو ازوخ 80 دي 100 ديال النتائج، يعني تميد شي حاجه ازوخ 80 دي 100 انت ما شاء الله الدكتور اللهم بارك يعني ما شاء الله ني غاس نش خديجه يعني واو خشا المستوى ينس ازوغ 100 دي 100 انت ما شاء الله ماشي يا 80 دي 100 يعني مستحيل، وبالفعل اكتشف بان ديج الهراش يخدم باش تفغ زي الهراشه سنما يمي يعني مرات في دخفينش شك وتقبرض هو الخطا شك وتقبرض بان غاش العيوب اي المثاليه مرض مثالي تجاشك تاكذذ تجاشك الكسول تجاشك تقارن دخفين شك النظري تجاشك تاكذذ زي التجربه قاعد مره جاربغ قاعد في الشرغ بلا ما تجاربغ شو غير شي حاجه بسيطه نشين يعني نشين الامهات ما خصها دي غاش الكاطو الجديد نخصها تجارب شي حاجه جديد نخصها بدي خشان تيغري نخصها بدي خشان المشروع بدات تاكد ما يمي لينا قاص ودك خشا مليح باين الخضيق باين ويتيري شا مليح وتجي ما يمي غتعاد بغي خفينو، يعني مع الاسف يوذانا كيتيرين مثاليين يتيري غاصنا عدم الانتاج، يعني تاكد نزيوان شحنشا وبالفعل والله ما نشحن ديال الحياه انسان لان وزما نيري بارفي وزما نيري 100% وزما غنغيري الكمال راه الكمال الله سبحانه وتعالى الكمال لله، يعني الانسان هذا يحاول الاتقان يعني عوض الكمال نيري الاتقان واخا يعني هذه الحوايج مليح
سكون ابل ليكسيلونس فرانسيس، ليكسيلونس واخا، ولكن لا بيرفيكسيون ممنوع. يعني الاتقان واخا ممتاز، الاتقان يعني عزوخ 80 100 80 دي 100 النتائج، ولكن البيرفكسيونيزم ومي قال الكمال نغ المثاليه 100 دي 100 وزماشا 100 دي 100. قاش انت البشر خلقنا الله سبحانه وتعالى ضعفاء، يعني شي غنغير نضعف قادرين نغ العيوب، غانغ العيوب. الكمال لله كلشي نشي الانسان غاس العيوب، ويجي شنج وغاتجي العيوب، نشغاري العيوب شم غام العيوب ديالي تخمم مش كذا يدي تخمم غاش العيوب، كلشي غانغ العيوب. خصنا نقبر بينا غانغ العيوب، يعني تمي غني شي حاجه اني مانو من زماني المجهودنا والباقي الله سبحانه وتعالى. لان ما راه خصات 100 دي 100 تعيش تهرشد، تعيش ديال الخوف، تعيش ديال القلق، يزما ما نياش يصوغ الاكتئاب، السوغ اكتئاب لان وزمات يشر حاجه 100 ديال 100 وزما يسنشحد زماش يصوغ. يعني سبحان الله يني قيتيرين المثاليين ربدا لا كريتيك الانتقاد، ربدا قوين ويجي قوين ينقص قاتيني خصي تعافقا، ربدا قين يعني ديال فغاتات دات خمتيني خصي تين خصي وين خصي تين وين من يعذرن توراني اللي من ويجين، يعني توران غا ماني تجي الاخطاء وتوري ماني فرحن، يعني اتيري كلشي يفرح اثنين يخسروا الاخطاء ديال مباشره دار الاخطاء. يعني مع الاسف يتيري غير الاشخاص المثاليين، الاشخاص يقعزون الكمال، اتيري هرشنا اتيري متوترين، اتيري بدا قلق، اتيري بدا عصبيه، معامل نوعانه وجي في نسن وعانه كينظني. مع الاسف خصنا غنتبه، يعني خصنا يعني خاصه يعني غاجي الابناء الله يجازيكم بالخير وانت ويشر هرشه يتعاونغ، لان تجي في النغ عندك شي حاجه طام قرا تخاونغ. يعني قانس الفرق ما بين الواقع والتوقع، قاميه ديام يا قامي نمشي نخيص غنغير نتاونغ الملائكه نمشي نوجهو الملائكه، يعني شويت يعني نسنقص شويه توجي قاميه ديام يا 100 خاص يحفظ القران، خاص يحفظ الحديث، يحفظ ثينا دي غاث عرفت دي السن دينا ديال المعدل الممتاز الاداب الصواب وشويت لان من يسحريت نتحرى نشين ونجي شا، يعني ما نشين نكمير شا الكمال لله وزمان دي 100 دي 100 كلشي مليح. خماني نخسر ونسرمي شا القاعده يا يطاونغ ازيس نقبر مرا فشرن انقبر مرا خضان، لان الفشل يبدا رمزن زيت لي شيك سيت لابرونتيساج تمي خطنا طاونغ قرمدن رنشي نفس الشيء يعني وسر متشال الهرشان المثاليه ثاونا. سبحان الله في كارد يجي وجات طمسين شهر 7 سنين ولا 5 سنين جات المهم ساقتني دقيت الدوله دي فرنسا تشميترين دي مزيان تويت نغوضوي بيسعد سنا يدوز سن كلشي، يعني موني غير شي حاجه ذي دات نسان ما تسران مليح تواران مليح بهم كلشي دوز الناس كلشي تخمم الناس راه الدكتور نفساني بسيكولوج، يعني تخمم الناس ودوز الناس سبحان الله عمص ما يختي ثواني يجي يغس ثقتني ويت بابس غاباري دوزاس واني غادوز الناس كلشي نهاي كمرني دوز الناس ناس بيرفكسيونيست ناس غاس المثاليه غايجي غا 7 سنين ولا 5 سنين ما يستوي منايا تويتي صغاري يجا زريخت مسكينه جات مي كيستيقار جا سما بغا شويه القران شويه نتعرف تمي غاسني قاود شامني تلقاي لا قاني ختي مليح وتقبر الخطا يجيو يتعجب شرحه ولكن زكافكا وفي غنش امني يغ نشمر ويعني جران جاتي قاغ وقبرخشا الخطا وقبرخشا وتويخشا مليح مراقي ديكو زينه شان الكاطو ويفيخشا نخشا الماكله ويفيخشا ويتعجب شرحر تخيقر يعني وفيغ بان الخطا ني وسيت صغاري خدم غير كيس سار ماني تكزي مانايا وخدم غير كيس يعني يجي المجهود قراني تجي باش رمز قالت كسغ الزاير هراشه كسغ ترازق تجي اللهم لك الحمد تخمني خصكم يعني الرحمه كتعاونون يعني وتيري شات قصح مي كيسناطاس لان ماني سحاريتن بالعكس كنوت غير ما نشحن قبل عكس نيت تفشيرن والله الا سمحن خاصه البيرفكسيونيزم يعني المثاليه تنق الثقه بالنفس لان خصها دير شي حاجه تعرطاش تمي وزما خاصها في الشرق صافي وطني فدنا من قاصافي يعني سمحه صافي قاصقه شو نفع غير حتى شي حاجه نشوز ما حتى شي حاجه وقاتني ميقان المثاليه ديال الاسباب المثاليه هو من زغ حقا واش نجي ديال المثاليه نغلا روخا واش الحلول اولا وقبل كل شيء خصني نقبر بان نشدير هرشه المثاليه زعما دير جاني اني غادجر هرش جايني غير المثاليه يعني جاي وضغاسن لواحد الدرجه هرش الاكتئاب التوتر القلق تيكذي تفكاناطاس هنا يبغى غاسن الهرش جاني اني غادجر المثاليه وها نجاري المثاليه 100 طاس سبحان الله يمكن توضع الدرجه الهرش يمكن يعني خصني نقبر بان غاري المثاليه اسني غواقه بالفعل نشغالي المشكله صافي ان شاء الله زيد تخلص يعني واحد قرشه وتشتحش خوز جيفينش نيقاش كغاش المثاليه اي خاصه في النساء معروف في مغارين معروف والله المستعان سهرشنت خفنسنت سهرشنت يني كتعيشنت خصنا غنتخلص زيمانه يعني خصنا غنكسر هرشات الزانت مره تخلص زيمانيه تيري مليح يعني اولا نقبر بان نجري المشكله يا وخير ان شاء الله مشكله خصنا في الحل وجد هاد قبر بان غاري العيوب لان الكمال الله سبحانه وتعالى
ايضا ممنوع المقارنه، وتقارن شيخ فينا قنضني قافرانتيه قافرانه تنجح قافرانه ثوض قافرانه، ممنوع لا اقارن نفسي بالاخرين. ايضا اديريغ واقعيه غاريج الاهداف، يعني ذي مزيون نخد تريغ اما شنو سيني غنشخصها غيريج المشروع، ها المشروع مزي غابدير ما شنو لازم بغيش المدرسه سرم غير عوير مزيانه هذا خد عنيغ مش خصها تحفظ الكتاب الله سبحانه وتعالى وسقع شاقه غيري القراءات العشر نغ الاجازه نغ شويت هو رجل الهدف مزيان هما نغير يوميا انا تحفظ شويت هذا عنيغ شويت خصها دير مدخشان الصنعات خصها دير مدخشان الخدمات، يعني تقرج الاهداف واقعيه. وايضا من بين الحلول تمي غاتيري تقرش حاجه السينيغ ان شاء الله باذن الله تعالى شنو نهار اثنين خصها يتكمل غزيتها، نهار الرابع خصها يتكمل غزيتها 20 زي شهر تاري سالي غزي الموضوع لان مروت هذا مني امني غتقيمذ خاصني عمر سيزيد كمرد، يعني كل ما ثقيت سني لا قاعز ما غاداني كل ما ثقيت سني قاعز ما غادي شي حاجه نظني. يعني ونعاود اولا اعترف بان شغال المشكله المثاليه لان قراش 5 مرات اعترف الخطا 50 ديميا للعلاج مرة نغويها غنشميه تجي ان شاء الله روح هذا في الحل قوقتني العلاج، يعني اعترف بان غير المثاليه هذا تعرفوا بان الكمال لله قوت غشاد الملائكه غير الديفويات نمشي كلشي غير الديفويات. النقطه الثانيه ممنوع المقارنه وتقارن شي خفينا كي نظني. النقطه الرابعه هذه غير الاهداف يعني واقعيه ستارج الاهداف واقعيه. وايضا نقصر شويه ديال توقعاتنا وتحفظ شويه يعني راكح نجاني نوريك انك تعيشه. ايضا يجي نقطه مهمه تحاول غتوري ماني فرحان يعني وجه توري ماني نقصن امن قان مرا وشينا شركه سنغامان دي ساز غنوامان جاني غاشيني قال كاز دي ساز غنوامان جاني غاشينين قا ازيني خوا على حسب شك جاني شيني قازيني عما جاني غاشيني قازيني خوا ان شاء الله شناني ريز قنيت ورا ازيني عما ذيك كاس وجه ازيني خوا. واخر نقطه يعني خصنا نيري مانيت ندقرق حنجانر يعني وانتي شنقص حتى زك حنجانر اما تفيد بان ماني قوا خاش يعني جيشك غاش المشكل ودي شا مليح فمن الاحسن تخمس يعني شي عاون شانيج باش يعني شنج اهل التخصص باش اتفرز زمنيه باذن الله تعالى. لكن نحفظ سيد ربي وتشكل خدمتهم ديال القناه لان طاسي كيتفرج ديال القناه كوان ادفد ديال القناه ان شاء الله باش كل ما يفقد شان جديده غاون ديال او نينيغ. لكن نحفظ سيد ربي في امان الله وحفظه.